السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غنخدموا كسيوات العيد، ان شاء الله نوجدوهم على تيساع لبسه ديال بنيتات صغار. كيف ما كتشوفوا معايا، الثوب طويتو بهذه الطريقة هذه، او ال papier كنطويوه بهذه الطريقة هذه، الجهة المحلوله من التحت والجهة مسدودة من الفوق. هنا غنخدموا la veste اللي غتجي فوق الكسيوه. بالنسبة لهاد la veste، السن تقريبا غنديرو حوالي 6 سنين. 8 سنين. لا، 8 سنين غنحتاج papier كبر من هكا. شحال تقريبا l'âge؟ 10 سنين. واخا، عطيني العبارات. ما عندكش؟ ماشي المشكل. انا نعطيك. هنا 6 سنين، عطيني اختي العبارات. هنا غناخذوا 6 سنتيم. درتي. واخا، وكنهبطوا 2 سنتيم بعد هذه التقويره. معليش، عطيني شحال عندها في الكتاف؟ 30. يعني غناخذوا 15. بالنسبة للصدر؟ صدر 17. نسجلوا بعدا. ها انتم، كتاف 15، ياك؟ بالنسبة هنا كنهبطوا ب2 سنتيم. واضح البنات؟ هنا 2 سنتيم. الصدر شحال قلتي؟ 17. 17، نزيدوها 1 سنتيم اللي هي 18. البنات حاولوا تسجلوا العبارات. نسجلوا هادشي واخا ما نعم. غنسجلوا واخا ماشي نفس العبارة زعما ديال لا، راه كيبقى درس، بغض النظر، درس دائما، يعني العبارات كيبقاو مجرد امثله. هنا قياس قلنا كسيوه veste ديال 3 سنين، ياك؟ كنخدموا بالعبار ديال بنتك. عطيني ال perroquet او عفوا ال pistolet. قلنا الصدر 18، نسجلو. تركيز. 16. ومن احسن هاد العبار راه مثال حي، يعني ديال بنيته ديال 3 سنين. 4 سنين. 4 سنين، ماشي مشكل. هنا كندورو بالعادي، ما كنديروش ال évasé. شوية او شوية ماشي اشكال. هنا تنقلبوا على 16 سنتيم. évasé العادي عادي. ماشي العادي، كاين شوية ديال ال évasé، معليش. حتى 1 سنتيم نعتبرو ديال الخيمة، حتى ال veste ما كتبغيش تجي مزيره شوية بزاف من الكتاف، بحكم انها غتلبس هي فوق كسيوه. بطبيعة الحال بالنسبة لهاد la veste كتوقف حد طول الامام. شحال عندها في طول الامام؟ طبعا 26. 26، صغيرة بزاف، غنزيدها واحد 2 سنتيم كاع ديال الاولي. انت بالنسبة للحزام شحال عندها؟ 16. 16 زائد سنتيم 17، ها هي. الحزام هو البنات، la veste كتوقف حد طول الامام. كيف ما كتشوفوا معايا، نعاود، خديت 6 سنتيم في التقويره وهبطت ب2 سنتيم. من بعد خديت الكتاف اللي هو 15 سنتيم وهبطت 2 سنتيم. خديت التركيز اللي هو 16 سنتيم وزدتو سنتيم اللي هي 17. ومن بعد خديت طول الامام، شحال قلنا؟ 26، زدتي 2 سنتيم. أييه. 28. خصها تجي هابطة شويه، ما تجيش ثاني. المهم 28، الحزام 17، ياك؟ صافي، دابا غنقطع البنات باش نصايب لكم ال doublure. بطبيعة الحال بالنسبة لكم كيبقى اختيار، سواء ديروه كم عادي او مثلا غديروه كم ب les plis من فوق، حتى هو كيعطي واحد الشكل زوين. خدمت معكم الكم ب les plis ولا مازال؟ لا، قلتي معنا هذا ال bande عادي. ما عرفتش، تقدروا تكونوا حضرتوا مع شي groupe اخر مثلا. صافي. انا في الماكينة فاش درت معاها. ياك؟ في الصاله مازال؟ الصراحة درت ما قلت لا. معليش، ماشي اشكال، نقدر نعاودو معكم دابا نيت يمشي مرفوق مع هاد la veste هادي. يلا انتبهوا معايا. هنا هاد الظهر ديالنا، ياك؟ كيبقى عادي. غنجيو في الامام، ها هو امام، انا غنقورو وعاد غنصايب ليه ال doublure ديالو. شحال غتعطي؟ شي كناخذ هادو بحال ما هكا، 8 سنتيم. تبارك الله عليك، راك مراجعه الدروس مزيان. مزيان. غنصايب ال doublure هانتوما، عفوا، غادي نقورو وعاد غنصايب ليه ال doublure ديالو. هنا كنتعود شوية. دائما بالنسبة للثوب غتخدموها البنات بالفنيت او حتى ال papier، حاولوا تستعملوا بالفنيت باش ما يتفاوتش ليكم، خاصة ان هذا ال papier هذا شوية والداخل ديالو تيتزلق. المهم راسي هذا. هانتوما نمشيو نقاد بحال هكا. ناكد على هاد الدورة ديال انكم كتدخلوا بحال هكا مقادين وعاد كدور. علاش؟ لانك انت من غديري ال doublure غتحط وحده فوق وحده مثلا هنايا، اولا كتشد هذيك الفوق بحال ما هكا، خاصها تكون مقاده بحال هكا، تحط فوق وحده على وحده بحال ما هكا. ها انتم تابعوا معايا. دابا غنجي هنا غناخذ هاد الجهة نيت المسدوده بحال ما هكا. ها هي، انتبهوا معايا، ال doublure غتحتاجوه في ال manteau، غتحتاجوه في la veste، يعني عقلوا على الطريقة ديال ال doublure حيت غتحتاجوه في شحال من حاجة. كتحطيه بحال ما هكا، غتدخلوا كاع شوية بحال هكا. هانتوما. بحال كتغطي بالكتاف وكدير. هادشي غنطراسي عليه هادشي. اللي كتكون هنا كندخلو بحوالي تقريبا شي 4 سنتيم بحال ما هكا، ياك.